شو اسمك؟ سائق تاكسي أنا. اسمك سائق تاكسي؟ بيش نساعدك؟ بس. احنا شو نساعدك؟ احنا اذا يعني ازيد مساعدة ان نشيلها ندبها وياك بالزباله. يا دجله الخير يا ام البزازيني 67 وهيك مفلشه. اي رايح. صايرة كأن سايبه مقلوبة وما متزوج. ما متزوج. ايه. لا، ما حط ببالي زواج ابد. واحنا جايبين لك مرة ويانا وانت ما حاط زواج. اليوم بيا وجه صابحت وجهك خلاص. صاحب مرة وشارب الله وشاربكم. شارب الله ايش كبره ايش طوله؟ انت شايفه شارب الله؟ الله كلامه شارب الله وشاربك انا ذبيته. شارب الله شو؟ متزوج هواي بس كلهن ماتن، قرضتهن. وانت ظليت عدل. جات تريد تموتني وياها. معوق شغل عماله؟ ايش يسوي العاد؟ الله يوفقك، الله يوفقك، الله يوفقك ويحفظك ويبارك بجهدك. زين، عندي سبع جهال. ها، سبعة؟ اي والله. الله لا يوفقك. هذا شنو؟ انت ليش ايش مخلي؟ ها؟ انت تشحن موبايلك يشحن؟ انت عراقي؟ لا، بنجلاديش. والله شو اسمه. مستشفى العلاج كله مجاني بالدول الا العراق، الله مطيح حظه، تروح للمستشفى يعطيك حب مال راسك. لا، لا، هذا العراق اعطيني 4 عظيم. لا عظيم ولا الله. ما شاء الله العمر. يا مديرتي. سيارة. اين على التسعينات؟ شو يسوي التسعينات؟ أين على هو التسعينات؟ الله فاقرهم جيب. باع الف رحمه على والديك تحكيتيه. يحفظك. ابو منو؟ شنو أبو اسمك؟ محمد، أبو محمد ابو قاسم. محمد، ابو محمد شنو؟ قاسم. قاسم. بس ابو محمد لو قاسم. أبو انت مشهور صدق؟ اني انشر جماعته هاي محلات علبي عندنا هنا. يعني شنو تنشرون؟ تفضحون ولا شنو؟ هذول المسؤولين بالمحموديه يقول لك اكو ماي انت مو كنت تهوبز للمسؤولين. وانا هابز المسؤول ام داني اذا هابز للمسؤول. رحم الله والديك هاي. الاطفال الحلوة اللي هاي اطفال حلوة، هاي اطفال حلوة، هاي هذا وجهه يطير النعمة هذا، شوف. لا لا، حنوش، شلونك حنوش؟ نعمه من الله، بخير. صدق كذب، ما استحيت؟ رجال. ليش؟ كبرك ايش قدك حنوش؟ والنوم يعني يجي نصفق له. انت من تنام اليوم على المخدة مرتاح بالك؟ والله كنت نايم على مخدتين هسه.